عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في القناه ديالي. ان شاء الله يا ربي تكونوا مزيانين. دونك ان شاء الله اليوم غادي نحضروا انصومبل اون ريسيت اللي كتعجبني بزاف واللي هي لو غاتو او بوار بوشي. دونك سي دي بار انتيير اللي غادي نطيبوهم في اونو سكري على فاني وغنحطوهم في وسط ان كيك اللي غنديروا فيه لي زاموند اي لو شوكولا. un très bon gâteau, très facile à préparer, il faut juste suivre les étapes وإن شاء الله تنجحوا في التحضير ديالو. دونك بقاو معايا باش تشوفوا الوصفه على بركه الله. الوغ اول حاجه غادي نديروها هي اننا غادي نشعلوا الفرن على درجه حراره 160 درجه مئويه. دونك هنايا خديت اون كاسرول وغادي نبداو بلي بوار نديروهم يطيبوا لينا. دونك شنو غادي ندير في لا كاسرول؟ غادي ندير 450 مليلتر ديال الماء فيها 50 مليلتر ديال الماء ورد. دونك غندير 450 مليلتر ديال الماء فيها 50 مليلتر ديال الماء ورد. تقدروا ما ديروش ماء ورد، ديروا كومبليتوم 450 مليلتر ديال الماء. داكوغ. وغادي نشعلو النار ونضيفو 225 غرام ديال السكر سنيده، قشور ديال نصف ليمونه، دونك لو زيست دان دومي سيترون، و ان ساشي دو سكر فانيي. وغادي نحركو حتى يذوب لينا هذاك السكر في الماء. داكوغ. الوغ بعد ما داب السكر في الماء غادي نضيفو لي بوار. دونك لي بوار كيف كتشوفوا هنايا قشرتهم ولكن خليتهم فريمون اونتيير، دونك ما حيدت ليهم حتى شي حاجه، اونتيير. داكوغ. وغادي نضيفهم هنايا بحال هكذا. عندي 5 بوار. وغادي نجهد النار باش الماء يغلي. دونك on porte à ébullition et par la suite نقصوا النار ونخليو لي بوار يطيبوا pendant une demi-heure. داكوغ. فهداك لو ميلونج ديال لو دو روز، لو زيست دو citron et le sucre. Et là, entre temps, on va commencer la préparation de cake. Donc, comme je chauffe la suite. Alors, là, il y a 125 g de beurre ramolli. Donc, à température ambiante. وغادي نضيف عليه 160 غرام de sucre. وغادي نضرب الخليط سيولي عندنا ان ميلونج كريمو ونرجع لكم. Alors, comme vous voyez, le mélange, il est devenu vraiment crémeux. Donc, je vais vous dire que je vais vous dire donc 3 œufs, un par un. Donc, je vais vous l'œuf, le deuxième, le troisième. Je vais vous dire les 3 œufs ensemble. On va vous dire, Inch'Allah. Donc, comme je vais vous dire. Alors, من بعد ما دمجت لي 3 œufs دونك ضفت البيضات ديالي ب3. عندي هنايا 160 مليلتر
de crème fraîche غادي نضيفوها. ونرجعو نضربو encore une fois و après نزيدو les ingrédients اللي باقي لنا. بقاو معايا. Alors هنايا عندي 100 g de farine ordinaire et 100 g de farine à levure incorporée. Donc 100 g ديال الفرينه العاديه و 100 g ديال الفرينه مدموجه فيها الخميره ديال الكاطو. دونك الا ما لقيتوهاش تباع غادي نكتب لكم سو لا فيديو كومون اوبتونير هذيك لا فارين اللي فيها الخماره مدموجه. داكور. دونك اون تو عندنا 200 g de farine تاميزي préalablement. دونك ديجا منخوله وغادي نضيفها هنايا وغادي نخلطو ندمجوها. من بعد ما كاع المكونات اندمجت مع بعضها بعد عندي هنايا غادي نضيف 2 معالق كبار ديال لو سيرو اللي راحنا كنطيبوا فيه لي بواغ. دونك حيد 2 معالق وخليتهم يبردوا مزيان وغادي نضيفهم هنايا. عندي 40 غرام ديال لي زاموند اون بودر، 40 غرام ديال لي زاموند افيلي، 40 غرام ديال الشوكولا. داكوغ. مهرمشه بيان سور. وغادي ندمجو كاع المكونات. الوغ هنايا عندي لي بواغ طايبين، لاباري ديال لو غاتو حاضر، اي لو سيرو ديال لي بواغ. مور ما نحيدو منو لي بواغ نخليوه يزيد يغلي واحد اون دمي-heure حتى ينقص، حتى يريدوي دو موتي لا كونتيتي ديالو. نطفيو عليه ونخليوه يبرد مزيان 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 باسكو غادي نحتاجوه باش ندهنو به لو كيك و بور لاكومباني معاه. دونك نقدروا نحطو معاه وفاش نقطعوا لو كيك نخليو فوقو واحد شويه ديال لو سيرو. سي تري تري بون. داكوغ. دونك دابا تبعوني باش تشوفوا كومون فير لو كيك، كومون مونتي لو كيك في لو مول ديالنا. هنا غادي ناخذ لاباري ديالي وغادي نخويه في المول. Et on va étaler partout la préparation. Et par la suite, غادي ناخذ les poires بحال هكذا ونحطوهم. On les enfonçons bien sûr, bien comme il faut. باش تكونوا تقشروا لي بواغ حاولوا ما امكن تخليو ليهم هذاك لاكو ديالهم هادي. اي لا ديرنيير كما كتشوفوا ها هي الطريقه اللي غادي يجيو بها. وغادي ندخلوهم للفوق على درجه حراره 160 لمده ساعه ونص. دونك علاش؟ حيت هاد لو كيك كيطيب على المهل باش لي بواغ ما يتقلبوش لينا و لو كيك يطلع تري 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 لون. داكوغ. دونك غادي فاش يوجد لو كيك ان شاء الله غادي نوريكم الطريقه ديال التقديم ديالو. وغادي نحضر معاه اون صوص او شوكولا. دونك اون صوص تري تري سامبل، اون غاناش. دونك 100 غرام دو شوكولا نوار، 100
de crème fraîche liquide. Et on chauffe la crème fraîche du micro-ondes. On met les morceaux de chocolat. On laisse 2 minutes et après on mélange bien. Ça dit que le chocolat double la crème fraîche. On met en accompagnement. Donc vous avez le choix soit d'accompagner avec le sirop, soit avec la sauce au chocolat. Voilà. Donc Inch'Allah غادي نرجع لكم بعد ما يكون الكيك حضر لينا. بقاو معايا. Alors رجعت لكم بعد ما وجدت لينا الكيك ديالنا بلي باربوشي. دونك كما كتشوفوا ها هو الشكل النهائي ديال الكيك. دونك هنا قطعت دي مورسو من الكيك باش تشوفوا الشكل ديالو. كما قلت لكم تقدموه مع اون صوص او شوكولا. بحال هكذا اولا لو سيرو اللي خدمناه. الوغ انا هذاك لو سيرو شنو درت ليه غنوريكم. دونك هنا donc le sirop Moulmarla il a réduit de moitié. J'ai ajouté 20 g de beurre et un demi-verre de la crème fraîche. Le beurre salé. Pourquoi? Pour obtenir un caramel beurre salé, d'accord. وحطيته مع le cake. On peut l'accompagner avec la sauce au chocolat ou avec le caramel beurre salé. Comme on peut vraiment le laisser naturel, c'est très bon. وهذاك le caramel beurre salé تقدروا تستعملوه comme tartine avec des cheesecakes avec d'autres gâteaux et c'est vraiment succulent. Donc voilà, نتمنى تكون عجبتكم الوصفه ديال هذا النهار. ان شاء الله يا ربي تجربوها حيت vraiment elle est très bonne. الوغ وصلنا للنهايه ديال الوصفه. ان شاء الله يا ربي تكون عجبتكم الفيديو ديال هذا النهار ونتمنى ان شاء الله تجربوها حيت فريمون لذيذه il vaut la peine. ان شاء الله الا عجبتكم الفيديو ما تنسوش تابوناو للقناه ديالي قناه بيت اسماء وتنزلوا دابا توطيو على داك الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي. نقول لكم تهلاو فراسكم اي ا تري بيانتو ان شاء الله. ليله مبروكه. السلام عليكم.